أفضل بلدين للعمل في الخارج لهذا العام. سلام عليكم. في بداية حياة كل شخص نلاحظ أنه يبحث عن الطرق الأفضل كي يشق طريقه نحو النجاح ويؤسس حياة أفضل عن طريق العمل. ولا شك أيضا أن هناك اختلاف بين عقلية كل شخص عن الآخر، لذلك نرى العديد يفكر بالعمل بالخارج لمدة معينة، وبالتالي قد يجمع بعض المال لتأسيس حياة أفضل وأسعد. أيضا هناك أشخاص تشعر بالمتعة من خلال العمل في الخارج، ويعد العيش والعمل في الخارج طريقة رائعة للتعرف على العالم ونفسك، وما يعنيه أن تكون مواطنا عالميا مع تزايد ترابط العالم والتقارب الذي حصل من خلال الانترنت. وأيضا يسعى الناس إلى العمل خارج وطنهم، لكن تحديد وجهة السفر إلى الخارج قد يكون أمرا صعبا، ونظرا لذلك سأقدم لكم أفضل البلدان كوجهة عمل بالخارج لهذا العام. حقيقة كنت راح أقدم بهذا الفيديو عن 6 بلدان، ولكن تم تقليص العدد حتى لا يصبح الفيديو طويل وممل مثل الفيديو السابق، مع أنه يحمل معلومات قيمة ولكن لم يلقى اهتمام. لذلك راح أقدم عن بلدين فقط بهذا الفيديو، وبفيديو آخر نستعرض باقي البلدان. الهجرة إلى نيوزيلندا عن طريق العمل. في الحقيقة نيوزيلندا أفضل دولة من ناحية العمل الموسمي، وإذا كنت شاب وعم توسع منظورك من خلال مغامرة وعم تخطط لتمويلها من خلال العمل المتوسط، فنيوزيلندا هي الوجهة المثالية لك من خلال شركات رياضية أو منظمي الرحلات السياحية أو المزارعين. ويوجد فرص عمل موسمية وقصيرة الأجل خيالية وكثيرة في جميع أنحاء نيوزيلندا، بالإضافة إلى العمل في مجال السياحة. وللعلم لا يوجد لدى نيوزيلندا حاجز لغوي للمتحدثين باللغة الإنجليزية. بالإضافة إلى ذلك فإن شعب نيوزيلندا ودودون للغاية، ويجد معظم المسافرون أنه من السهل جدا التكيف مع الحياة في نيوزيلندا نتيجة لذلك. وتشتهر هذه الدولة أيضا بجمالها الطبيعي ونمط حياتها ضمن هذه الطبيعة، مما يجعلها المكان الأفضل للباحثين عن المغامرة. وتصنف نيوزيلندا بانتظام بين أسعد البلدان على مستوى العالم، بما في ذلك ترتيبها التاسع على مؤشر السعادة للاقتصاد العالمي لعدة سنوات. وطبيعتها تنتج ثقافة الاسترخاء والتركيز على التوازن الصحي بين العمل والحياة. وقد يكون من الصعب العثور على عقد عمل طويل الأجل في نيوزيلندا كمغتربين، لذلك يعمل العديد من المسافرين لموسم واحد لتمويل موسم من السفر بدوام كامل ثم يكرر ذلك. وباعتبار أننا من بلدان نائية فإن تكلفة المعيشة في نيوزيلندا مرتفعة، لذا من المهم تخصيص ميزانية مناسبة إذا كنت ترغب في تحقيق هدف وتوفير أموالك أثناء العمل هناك. وستجد أن معظم فرص العمل خارج الزراعة ستكون في ويلينغتون أو حولها، أو في أوكلاند، أو في المدن السياحية الأصغر مثل كونستاون، وهذه هي أيضا المناطق ذات أعلى تكلفة إيجار. وقد يكون الإيجار في نيوزيلندا عالي، ولكن بالمقابل يوجد برامج تبادل العمل للذين يبحثون عن فرص عمل قصيرة الأجل لتكملة السفر. كيف تحصل على تأشيرة عمل في نيوزيلندا؟ تقدم نيوزيلندا مخطط عطلة عمل للمقيمين من دول معينة في جميع أنحاء العالم. تسمح تأشيرة عطلة العمل بالعمل والسفر في جميع أنحاء نيوزيلندا لمدة تصل إلى 23 شهر أو 12 شهر. بالإضافة إلى ذلك يمكن الحصول على التأشيرات لذوي المهارات الخاصة، بدءا من المجالات الهندسية إلى الاتصالات. وعادة ما تكون هذه الوظائف تتطلب مهارات ولديها متطلبات أكثر صرامة من مخطط عطلة العمل. ولمعرفة المزيد حول الحصول على تأشيرة العمل في نيوزيلندا، قم بزيارة البوابة الحكومية النيوزيلندية على الويب من على الرابط الموجود في صندوق الوصف أو من أول تعليق مثبت. كيف تجد عمل في نيوزيلندا؟ ابدأ البحث عن الوظيفة جيدا قبل الموسم الذي تخطط للعمل فيه. إذا كنت ترغب في العمل خلال موسم التزلج تحقق من موقع نيزسكي، وغالبا يتم
يتم إدراج العمل الزراعي في الوظائف الموسمية بموقع سيسون الجوبس في نيوزيلندا. بالإضافة إلى ذلك تحقق من موقع جو فريرسيس جوب بورد وقم بالتصفية حسب نوع الوظيفة للعثور على وظائف شاغرة حديثة. تكاليف المعيشة والأجور والسعادة وجودة الحياة ومدة التأشيرة في نيوزيلندا. تكلفة المعيشة $927 في الشهر زائد الإيجار. متوسط الراتب $3323 في الشهر. ترتيب مؤشر السعادة للإقامة بالمركز التاسع. جودة الحياة بالمركز التاسع عشر. أما عن مدة تأشيرة العمل من 12 إلى 23 شهر بناء على نوع العمل. الهجرة إلى كندا عن طريق العمل. كندا بلد تقدمي مع قائمة قوية من المزايا الإلزامية للموظفين بما في ذلك الإجازة الوالدية و25 يوم إجازة في السنة، وأعلى حد أدنى للأجور في أمريكا الشمالية، ومتوسط الراتب مرتفع في كندا، وتكلفة المعيشة معقولة جدا مما يجعلها وجهة رائعة للعمل وتحقيق فائض من دخلك وادخاره. وتعد كندا أيضا واحدة من أكثر الدول أمانا على وجه الأرض، ولديها اقتصاد مزدهر يحتل المرتبة 14 من حيث الحجم على مستوى العالم. الرعاية الصحية هي أكبر صناعة عن طريق التوظيف في كندا، وقدمت الدولة مساهمات هائلة في التقدم الطبي بما في ذلك اكتشاف الأنسولين والاختراعات الكثيرة وأول جهاز تنظيم لضربات القلب في العالم، وأيضا اكتشاف علاج هارت كوقاية من فيروس نقص المناعة البشرية. وأهم نقطة يتسع التركيز عليها هو التوازن بين العمل والحياة والموظفين السعداء في كندا إلى ما هو أبعد من المزايا الإلزامية. وتوفر العديد من الشركات مزايا إضافية لتعزيز أسلوب حياة صحية بتوفير عضويات الصالة الرياضية المخفضة ورعاية الأطفال والجداول المرنة والمزايا الصحية الممتدة، كلها من خلال التعويضات غير النقدية التي يوفرها أصحاب العمل لقوتهم العاملة في كندا. ونظرا لأن كندا لديها العديد من فرص العمل التي تمتد عبر أقسام مختلفة لا سيما في مجال تكنولوجيا المعلومات والبحث والرعاية الصحية والطاقة، فهي مكان رائع للعثور على عمل قصير الأجل أو بناء حياة مهنية أو لتدريب الشباب في الخارج. اللغة الإنجليزية هي اللغة المنطوقة بشكل أساسي في معظم كندا مع وجود لغات أخرى، ولكن الإنجليزية بالمقام الأول. لذلك لن يكون هناك حاجز لغوي للوافدين أو المتدربين الناطقين باللغة الإنجليزية. كيف تحصل على تأشيرة عمل في كندا؟ طبعا إذا كنت بحاجة إلى تصريح للعمل في كندا ومدة استمراره يعتمد على جنسيتك والظروف الأخرى. يمكن للأشخاص الذين يحملون جوازات سفر أمريكية أو مكسيكية العمل بشكل قانوني في كندا لمدة تصل إلى 6 أشهر بدون تأشيرة عمل، ومع ذلك سيحتاجون إلى تأشيرة إذا كانوا يخططون للبقاء لفترة أطول. أنواع التأشيرات في كندا: هناك نوعان من تصاريح العمل المؤقتة في كندا. الأول هو تصريح عمل مفتوح يسمح لك بالعمل لدى معظم أصحاب العمل في كندا، والخيار الثاني هو تصريح خاص بصاحب العمل والذي يتطلب أن يكون لديك عقد عمل مع صاحب عمل معين. ولتحديد ما إذا كنت بحاجة إلى تصريح عمل وما الذي تتأهل له وللتقديم، قم بزيارة صفحة ويب حكومة كندا من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت. كيف تجد عمل في كندا؟ قبل أن تبدأ البحث عن وظيفة راجع صفحة المعلومات على الموقع الرسمي للحكومة الكندية للبحث عن وظائف في كندا، وسيوفر لك هذا موارد رائعة للمساعدة في البحث عن وظيفة والتأكد من أن الوظيفة ستكون متوافقة للحصول على تصريح عمل. وبمجرد أن تصبح جاهزا للاطلاع على الإعلانات المبوبة، انتقل أولا إلى جو فريسيس جوب بورد وقم بمراجعة الوظائف المنشورة مؤخرا. ملاحظة: يعد الانضمام إلى مجموعات المغتربين الكنديين على وسائل التواصل الاجتماعي طريقة رائعة أخرى للتواصل وإيجاد الفرص والتعلم من الأشخاص الذين نجحوا في العثور على عمل في كندا. تكاليف المعيشة والأجور والسعادة وجودة الحياة ومدة التأشيرة في كندا. تكلفة المعيشة $889 في الشهر زائد الإيجار. متوسط الراتب $2784 في الشهر. تصنيف مؤشر السعادة في المركز
الرابع عشر. جودة الحياة في كندا في المركز الرابع عشر. مدة تأشيرة العمل من 24 إلى 48 شهرا. ملاحظة: جميع المواقع المذكورة ضمن هذا الفيديو ستجدونها على الرابط الموجود في صندوق الوصف أو في أول تعليق مثبت. سلام عليكم.